Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors aujourd'hui nous allons retrouver pour une nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui راح ندير مراجعة عامة للاختبار. راح نراجع الوحدتين الأولى والثانية في مخصص السنة الثالثة متوسط. جو سي كو راني ديجا درت فيديو في مراجعة تاع الوحدة الأولى، لكن كمان راح نعاود لكم المراجعة للوحدة الأولى والثانية. دونك راح نبداو على بركة الله بلا سيكونس 1 والوحدة الأولى. دونك الوحدة الأولى واش قرينا كومون ريديجي اون بغيف، يعني كيفاش نكتبوا فقرة موجزة ولا اون بغيف. داكوغ، أولا شا لاحظنا لو في ديفير يعني الأحداث نتاعنا. باش نكتب فقرة يعني الفقرة تختلف من فقرة إلى أخرى والأحداث كذلك يختلفوا. داكوغ، دونك هنا الملاحظة البغيف شايلة لا بغيف في السؤال اللي طرحته لي بزاف. لا بغيف هي عبارة عن فقرة تتكون من 4 أسطر فيها العنوان وفيها المصدر. أحيانا ما تلقاوش فيها العنوان، وهذه الفقرة تكون تتحدث على حدث معين. داكوغ، أما الفرق اللي بينه بين لا بغيف و لو في ديفير سي كو لو في ديفير نلقاوه في المقالات. يكون كذلك يعني فيه يعني على شكل نص طويل فيه عنوان لو شابو، عندنا لو تيتر لو شابو اي لو كور دو تكست، يعني الفقرات اللي تكون على شكل دي كولون. اسكو سي كلير؟ دونك هذا فيما يخص الفرق ما بين بغيف وما بين لو في ديفير. اسكو سي كلير؟ اما المواضيع اللي تتضمنها كل من لي بغيف ولو في ديفير، ممكن ان نتحدث على اكسيدون بمعنى او بيان لي زاكسيدون الحوادث، ممكن أننا نتحدث على لي كاتاستروف ناتوريل، كذلك ممكن أن نتحدث على الانسوليت اللي هو حدث غريب، وكذلك ممكن أننا نتحدث على الجرائم هي لي ميفي ولا لي ديبي. اسكو سي كلير؟ نمر للدرس الموالي اللي قريناه كذلك في لا سيكونس 1 او الوحده الاولى. قرينا لو شون ليكسيكال. واش هو لو شون ليكسيكال؟ هو الحقل الدلالي. واش هو معناتها الحقل الدلالي؟ قلت لكم دائما راح نعطيكم المثال تاع المقلمه. المقلمه نتاعنا كي نقول لك الحقل الدلالي معناتها الكلمات التي تنتمي الى تلك الكلمه. داكوغ، مثلا المقلمه واش هي الكلمات التي تنتمي الى المقلمه؟ لدينا مثلا قلم ازرق، احمر، قلم رصاص، مبره، ممحى، منقله، مدور الى اخره. دونك هنا في الوحده الاولى راح يعطوكم مثال او يعطوكم مثلا كلمه اكسيدون ويقول لك اعطيني لو شون ليكسيكال تاع اكسيدون او الكلمات التي تنتمي الى اكسيدون واش هي. ممكن أن تخرج لنا من النص عندنا فيكتيم الضحايا، لي بليسي الجرحى، كارامبولاج اصطدام، او مثلا عندنا نوفراج غرق. هنا نعطيكم بعض الامثله، يعني فقط امثله اللي ممكن انكم تتصادفوها في الامتحان. داكوغ، عندنا هنايا دوكا لا كاتاستروف ناتوريل وبيان الحوادث الطبيعيه والكوارث الطبيعيه. مثلا يقول لك اعطيني لو شون ليكسيكال تاع كاتاستروف ناتوريل، ممكن انه في النص تاعك تكونوا تتحدث على تومبيت عاصفه، وبيان سيزم زلزال، inondation فيضان، انساندي حريق، تسونامي باغ اكزومبل تسونامي. مثلا يكون عندنا انسوليت، يقول لك اعطيني لو شون ليكسيكال تاع انسوليت. انسوليت بمعنى حدث غريب. داكوغ، هنا ممكن باغ اكزومبل الحدث الغريب اللي ممكن انه يعني بيزار، حاجه اكسترا اوردينير، حاجه ممكن انها جامي صرات لكم. مثلا il neige à Sahara، معناتها هنالك ثلوج في الصحراء. اسكو سي كلير؟ اما لي ميثي اللي هي الحوادث، ممكن انه الحقل الدلالي نتاعها او بيان لو شون ليكسيكال تاع الحوادث باردون تاع الجرائم، عندنا لو فول سرقه، براكوناج صيد غير شرعي، كريم جريمه، اكوزي بمعنى احتجاز، لي بوليس مثلا سيادة الشرطه. هنا مثلا بوليس ممكن انه تاني تكون كشون ليكسيكال في اكسيدون. اسكو سي كلا؟ اعزائي التلاميذ نمروا للمراجعه المواليه. Alors نبقاو توجور اعزائي التلاميذ في لا سيكونس 1. دونك واش قرينا كذلك لي زانديكاتور دو طون اي دو ليو، يعني قرينا ظروف الزمن او ظرف الزمن وظرف المكان. دونك واش هو لي زانديكاتور دو طون؟ قلنا لي زانديكاتور دو طون اللي هو ظرف الزمن اللي هو لو سي سي تي. واش هو لو سي والسي والتي؟ قلنا هو كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. اسكو سي كلير؟ دونك مثال نعطيتكم هنا بعض الامثله اللي مثلا يكون يعطوك جمله ويقول لك سطر لي على لو سي سي تي ولا سطر لي على لو كومبليمون سيركونستانسيال دو طون. هنا شات تسطر مثلا يكون عطيك الجمله aujourd'hui بمعنى اليوم، demain بمعنى غدا، cette semaine هذا الاسبوع، hier بمعنى الامس، en ce moment في هذا الاثناء، مثلا dans la nuit passée، par exemple le mois passé ou bien l'année passée. اي حاجه تدل على الزمن هذاك هو لو سي سي تي. اسكو سي كلير؟ كذلك موراها قرينا لي زانديكاتور دو ليو. واش هي لي زانديكاتور دو ليو؟ اللي هو ظرف المكان. ظرف المكان هنا فقط سؤال. هنا كي نكونوا نتحدثوا على ظرف الزمن، هنا السؤال اللي نطرحوه هو كون بمعنى متى. اسكو سي كلير؟ اما فيما يخص لي زانديكاتور دو ليو اللي هو ظرف المكان،
ظرف المكان اللي هو لو سي سي ال. واش هو لو سي والسي والال؟ لو كومبليمون هو لو كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو. هنا السؤال اللي نطرحوه تبعوا معايا، واش هي الفائده تاع ظرف المكان؟ دونك هنا بما اننا نتحدثوا على ظرف الزمان، الفائده نتاعهم انه يعطونا التوقيت الصحيح للحدث نتاعنا. اما فيما يخص لي زانديكاتور دو ليو او ظرف المكان، يعطونا هنا بيرميتون دو سيتوي لي زيفينمون دون ان ليو، يعني تعطينا الموقع الدقيق لهذه الاحداث. وهنا السؤال اللي نطرحوه كذلك هو سي او، اين، او اسكو سي كلا. دونك هنا بعض الكلمات اللي ممكن انه نصيبوها كوم انديكاتور دو ليو، دونك لدينا دون بمعنى في، devant بمعنى امام، derrière بمعنى خلف، à droite الى الامام، à gauche الى الخلف، وكذلك sur بمعنى في الطريق. الوغ نبقاو دائما اعزائي التلاميذ مع لا سيكونس 1، وقرينا كذلك لو باسي كومبوزي. واش هو لو باسي كومبوزي؟ اللي هو باللغه العربيه الماضي المركب. اسكو سي كلير؟ دونك واش هو الماضي المركب؟ واش هي القاعده؟ قلنا الماضي المركب هو نستخدمه معاه يا اما لوكسيليير اتر ولا افوار، نكونوا مصرفينهم في لو بريزون دو لانديكاتيف، زائد حاجه نسموها لو بارتيسيب باسي. اسكو سي كلير؟ دونك جو ريبيت، دونك لو باسي كومبوزي لا فورماسيون تاعو او التشكيل تاعو يتكون من اتر او افوار، نكونوا مصرفينهم في البريزون دو لانديكاتيف، كذلك نضيف لهم لو بارتيسيب باسي. نمروا الان الى اتر وافوار كيفاش يكونوا التصريف تاعهم في البريزون دو لانديكاتيف. الوغ اعزائي التلاميذ دركا نهضروا على اتر ونهضروا على افوار. اتر في البريزون دو لانديكاتيف يكون التصريف تاعو بهذا الشكل، نقولوا جو سوي، tu es، il est، nous sommes، vous êtes، il avec s، elle avec s sont. اما فيما يخص افوار نقولوا j'ai، tu as، il a، nous avons، vous. راح نكملوا nous avons، vous avez، il avec s، elle avec s ont. هذا أعزائي التلاميذ فيما يخص تصريف كل من اتر وافوار في البريزون دو لانديكاتيف. نمروا الان السؤال مطروح. دونك سي بون، عرفنا بلي الباسي كومبوزي يتصرف يا اما مع اتر ولا مع افوار في البريزون دو لانديكاتيف زائد البارتيسيب باسي. السؤال مطروح، الفعل نتاعنا هل نصرفوه مع اتر ولا نصرفوه مع افوار؟ وين تنصرفوا مع اتر وين تنصرفوا مع افوار؟ اذا حذاري هنا اعزائي التلاميذ، قلنا بلي هنا الافعال راني ديجا شرحت لكم من قبل، الافعال اللي تتصرف مع اتر لدينا 14 فيرب، هنالك 14 فيرب راح نقراه لكم: naître، mourir، aller، venir، arriver، partir، entrer، sortir، rester، passer، monter، descendre. كذلك لا ننسى retourner، tomber. alors voilà عندنا 14 فعل زائد ماذا؟ لي فيرب برونومينال. لي فيرب برونومينال نلقاو فيهم سو. alors سو حاجه مثلا se mourir، se laver، se lever. اسكو سي كلير؟ alors هادو هما الافعال اللي تصرفوا مع لوكسيليير اتر. اما في مخص افوار فالافعال الباقيه اللي بقات لنا من غير هادو 14 فعل اكيد يتصرفوا مع لوكسيليير افوار. نمروا الان للبارتيسيب باسي. alors لو بارتيسيب باسي، واش هو لو بارتيسيب باسي؟ دونك هذا لو بارتيسيب باسي انا لازم نكون نعرف الافعال تاعي هل هي تنتمي الى الفوج الاول ولا الثاني ولا الثالث. داكور، مثال الافعال تاع الفوج الاول اللي تنتهي بالمونجي مثلا بالاو ار، اذا الافعال تاع الفوج الاول اللي تكمل بالاو ار لو بارتيسيب باسي تاعها شندير؟ نقلع هذه الاو ار، راح نقلعها وندير في مكانها الاي او اكسون. اسكو سي كلير؟ نعاود الافعال تاع الفوج الاول يعني البارتيسيب باسي تاعها شوارع، الافعال تاع الفوج الاول اللي تكمل بالاو ار البارتيسيب باسي تاعها راح يكون اي. اسكو سي كلير؟ الافعال تاع الفوج الثاني مثلا الفينير، عطينا هنا الفيرب فينير اللي تكمل بالاي ار، نهضر ونعاود راهي تكمل بالاي ار، دونك شندير؟ راح نقلع هذا الاي ار وندير في مكانها الاي. اما الافعال تاع الفوج رقم 3 هنا اتونسيون، الافعال تاع الفوج رقم 3 سو سون دي كا بارتيكولي او افعال خاصه. علاش؟ لانه لو راديكال تاعها كامل يتبدل، يعني جذرها كامل يتبدل. يعني هنا ممكن انه البارتيسيب باسي تاعها يكون او ولا الاس ولا تي ولا الاو. هنا راح نعطيكم مجموعه من الافعال تاع التروازيام جروب. لاحظوا معي مثلا عندي vendre تولي vendu، voir عندي vu، courir couru، mourir mort. هنا التلميذه مرام اللي سقستني على لو فيرب مورير ماهوش ما دارتش، هو سي فري سي ان فيرب دو دوزيام جروب، ماشي دوزيام جروب، هو يكمل بالاي ار لكن سو ني با ان فيرب دو دوزيام جروب. اتونسيون، يعني هي دارت موري. داكور، نو سي با موري سي مور، سي ان فيرب دو تروازيام جروب. alors mort، faire fait، partir parti، vivre vécu، savoir su، boire bu، être été،
avoir eux. هذا أعزائي التلاميذ فيما يخص لو participe passé. نمروا الآن l'accord du participe passé avec l'auxiliaire être. Alors maintenant راح نهضروا على l'accord du participe passé avec l'auxiliaire être، يعني كيفاش ترتبط الفعل مع l'auxiliaire être. لاحظوا معي le participe passé avec l'auxiliaire être، يعني الparticipe passé تاعي هذا مع l'auxiliaire être يرتبط أكيد كيفاش avec le sujet du verbe، يرتبط avec en genre et en nombre. d'accord تبعوا معايا. مثال انا عطيتكم مثلا elle est arrivée، عطيتكم مثلا le verbe arriver. d'accord le verbe arriver c'est un verbe de premier groupe. d'accord دونك هنا الاول حاجه ديروها راح نديرو البارتيسيب باسي تاعي كما راكم تلاحظوا راني مغطياته، راني دايره فقط الاي. دونك هذا هو البارتيسيب باسي. تري بيان. دروك لاكورد راح نشوفوا لو سوجي تاعي. لو سوجي تاعي هو elle، شو ولا لو سوجي تاعي هو elle. شنو نضيف لها؟ دونك هنا كي نقول لك لاكورد تاع البارتيسيب باسي واش معناتها؟ يا اما نزيد الاو تاع الفيمينا ولا نزيد الاس تاع البلوريال. بما انه عندي ال دونك انا راح نزيد الاو. اسكو سي كلير؟ لكن يكون عندي بهذا الشكل بهذه الطريقه، عندي ال سون اريفي. اول حاجه قلت لك ديرها نشوف الفعل تاعي اذا فيرب بروميي جروب دوزيام ولا تخوازيام. بما انه اريفي سي فيرب دو بروميي جروب دونك راح ندير البارتيسيب باسي تاعو هو اي كما راكم تلاحظوا معايا اي. اسكو سي كلا؟ دونك هنا اريفي يتصرف مع اتر ولا مع افوار؟ اذا يتصرف مع اتر. علاش؟ لانه يتصرف مع اتر لانه اريفي من بين الفعل تاع 14 اللي ينتموا الى اتر. اسكو سي كلا؟ علاش درت سون بالذات؟ لاني عندي ال افيك اس. داكور تري بيان. لحد الان راني استوفيت كامل الشروط اللي نطبق بها لو باسي كومبوزي. الحاجه الثانيه دونك هنا لازم لي ندير هذيك لاكورد يا اما الاو تاع الفيمينا ولا اس تاع البلوريال. في هذه الحاله توجور نرجع للسوجي تاعي. بما ان عندي الاو ال افيك اس شندير؟ راح نزيد الاو تاع الفيمينا لانه ال، وراح نزيد الاس لانه ال افيك اس لانه عندي بلوريال. راح نشوفوا الملاحظه الثانيه او المثال الثاني. لو غارسون اي بارتي. دونك هنايا اول حاجه راح نشوفوا الفيرب بارتير سي ان فيرب دو تروازيام جروب. دونك راح نكون البارتيسيباسي تاعو هو بار. دونك داكور بارتي. اسكو سي كلا؟ دونك هنا واش راح ندير؟ دونك باردون نقولوا بارتي. دونك هنا اش راح ندير؟ اسكو هنايا نزيد ولا ما نزيدش لوكسيليير؟ باردون انا دايرين لوكسيليير اتر. اسكو نزيد لاكورد ولا ما نديرش؟ دونك في هذه الحاله ما نديرش. داكور في هذه الحاله ما نديرش. علاش؟ لانه لو غارسون هنا راه ماسكولين. ما نزيدش حنا وين تنزيدوا الاو كي يكون عندنا فيمينا وين تنزيدوا الاس كي يكون بلوريال. لكن في هذه الحاله لاحظوا معايا عندي لي غارسون سون بارتي. دونك هنا ندير بارتي نورمال نديرها البارتيسيب باسي، عندي لوكسيليير تاعي اتر. دونك هنا عندي لي غارسون. لي غارسون اوتوماتيكمون بلوريال اذا نزيد مع الاخير اس. اسكو سي كلا؟ نديرو مثال اخر. نو سوم الي. دونك هنا لو فيرب الي سي ان فيرب دو بروميي جروب يعني او ار. راح نقلع ديك الاو ار وندير في مكانها الاي. داكور نشوفوا عندي نو سوم دونك نحن دونك رانا بلوريال اذا نزيدو لو اس. داكور ما مير اي بارتي. دونك هنايا عندي بارتي ندير البارتيسيب باسي تاع الفيرب بارتي. دونك هنا بما انه يتصرف مع اتر اوتوماتيكمون راح نزيد يا اما الاو تاع الفيمينا ولا الاس تاع البلوريال. بما انه عندي ما مير امي اذا راح نضيف معها الاخير او تاع الفيمينا. اما هنا في الاخير عندي elles sont rentrées دخلوا. دونك هنا rentrée c'est un verbe de premier groupe راح ندير البارتيسيب باسي تاعو اللي هو اي. دونك بما انه دروك راه عندي لوكسيليير اتر اللي هو سون اكيد راح نصرفوا باردون ندير هنايا لاكورد يا اما الاو تاع الفيمينا ولا الاس تاع البلوريال. بما انه عندي ال هنا راح نزيد الاو avec اس راح نزيدو اس تاع البلوريال. اسكو سي كلا؟ تابعوا معي هنايا ملاحظه فقط. لو participe passé avec l'auxiliaire être s'accorde avec le sujet du verbe en genre et en nombre. يعني مع l'auxiliaire être رانا نشوفوا يتصرف en genre بمعنى يا اما يكون فيمينا ولا ماسكولين. اذا كان فيمينا نزيدو الاو، اذا ما كان ماسكولين ما نزيدو والو. وكذلك يرتبط en nombre يعني singulier et pluriel. اذا كان singulier ما نزيدو والو، اذا كان pluriel نزيدو الاس. هذا فيما يخص l'accord du participe passé ودروس الوحده الاولى. نمر الان الى دروس الوحده الثانيه. دروس الان في السيكونس 2 الوحده الثانيه. بدينا باول درس هو لا نوميناليزاسيون. واش هي لا نوميناليزاسيون؟ هي التسميه. واش معناتها كلمه التسميه؟ هي ارجاع الفعل الى اسم. اسكو سي كلا؟ دونك هنا كيفاش نرجعوا الفعل للاسم؟ القاعده واش تقولنا لازم يكون عندي لو راديكال ونزيد معاه واحد لو سوفيكس واحد الاضافات. داكور هنا تبعوا معايا راني درت لكم واحد القائمه توضح لي جميع هاد الافعال وكيفاش تتحول الى اسماء. اول حاجه عندي مثلا لو فيرب غليسي. باش نبغي نحول الفعل الى اسم لازم نقلع هذيك الانفينيتيف ونضيف في مكانها لي سوفيكس. ودوك نشوفوا لي سوفيكس مع بعض. لي سوفيكس اللي رايحين نضيفوهم في مكان هذا الاو ار ولا الاي ار ولا دونك يا اما تكون اومون ولا اج ولا اسيون ولا ايسيون ولا سيون ولا اور ولا ميم حتى تكون اي او. لاحظوا معي عندي لو فيرب غليسي
غليسي. دونك راح نقلع هذا الاو ار وندير في مكانها غليسمون. غليسمون اومون. راكم تقولوا هنايا علاش دارت اومون ما دارتش اج وما دارتش اسيون. هنا اعزائي التلاميذ ما كايناش قاعده، لازم نتوما يعني تعودوا نفوسكم على حفظ هاد الكلمات. اسكو سي كلير؟ دونك كيما غليسي تولينا غليسمون. الطريقه كيفاش ندير، راح نقلع هذيك الانفينيتيف او ار وندير في مكانها لو سوفيكس اللي هو اومون. دونك غليسي غليسمون. سيركولي circulation. Rincer, rinçage. Brosser, brossage. Laver, lavage. Déraper, dérapage. Changer, changement. Charger, chargement. يعني الأفعال اللي يكونوا هنا فقط ملاحظة، الأفعال اللي تكون تكمل بالجي بالجي او ار. دونك هنا في مكان او ار وبيان لانفينيتيف نديرو اومون. دونك ديبلاسي ديبلاسمون. كاين بعض الافعال الخاصه اللي ميم حتى الاسم تاعها يكون خاص، مثلا كوريجي تصبح كوريكسيون. كوريجي كوريكسيون. عندنا بريباري بريباراسيون. اوبيراسيون. ريزيرفي ريزيرفاسيون. فيرمي فيرميتور. حذاري فيرمي فيرميتور. وهنا عندنا سيزي باردون هنايا سيزير. داكور اتونتي. دونك جو ايسيي ديكرير لو اي ار. دونك هنا سيزير تولينا سيزي. arrêter arrestation. arrêter لاحظوا معايا في كلمه arrêter arrestation. دونك هنا arrêter arrestation هي يعني التوقيف. راكم تلاحظوا كاين بعض الاسماء او الافعال اللي تتغير تماما. داكور. هنا الحاجه اللي لازم تفهموها او القاعده اللي لازم ندوها باختصار سي كو لي سوفيكس اللي رايحين نستخدموهم عندنا اسيون ايسيون اج اومون اور اي او. اسكو سي كلير؟ باش نحول الفعل الى اسم لازم نقلع هذه الاو ار، نخلي فقط لو راديكال ونضيف له لي سوفيكس اللي قريناهم. اسكو سي كلير؟ انا فقط كاين لو فيرب سوفي باغ اكزومبل نقولوا عليه سوفتاج. هذا اعزائي التلاميذ فيما يخص الدرس الاول اللي قرينا في الوحده الثانيه لا نوميناليزاسيون. نمر الان على فورم باسيف. الوغ الان فيما يخص دروس تاع لا سيكونس دو تاني قرينا لا فورم باسيف. واش هي لا فورم باسيف؟ هي الجملة المبنية للمجهول. داكور. لاحظوا معايا اعزائي التلاميذ، هنا على بالي بلي الدرس كان صعيب عليكم بزاف، خاصكم تتبعوا معايا مليح في المراجعة هذه. اون فورم اكتيف. باش نكون في لا فورم اكتيف واش لازم لي ندير؟ دونك لازم لك في الجملة كي تكون في لا فورم اكتيف الجملة تاعك فيها سوجي زائد فيرب زائد كومبليمون دوبجي ديريكت. اسكو سي كلير؟ الان كي نبغي نرجعها على فورم باسيف اش ندير؟ لو سوجي تاعي نجيبه مع التالي والكومبليمون دوبجي ديريكت نجيبه مع الاول. داكوغ. دونك هنايا هذا الكومبليمون دوبجي ديريكت يصبح يسمى لو سوجي باسيف، وهذاك لو سوجي اللي درتو مع الاخير نسموه ان كومبليمون داجون. اسكو سي كلير؟ الفعل تاعي اش ندير له؟ نحطو كيما راه، نكتبه كيما راه. هنا نزيد باغ، يعني قبل ما نحط هذا السوجي نزيد باغ ونحط السوجي تاعي. اسكو سي كلير؟ واضحه؟ هنا ملاحظه كي نقول لا فورم باسيف دائما الفعل تاعك لازم تصرفوا مع لوكسيليير اتر، لازم تصرفوا مع لوكسيليير اتر. اسكو سي كلير؟ اعيد. عندي لا فورم اكتيف، شايله لا فورم اكتيف فيها سوجي فيرب كومبليمون دوبجي ديريكت. لا فورم باسيف هي العكس، يعني لو سوجي راح ديره هو التالي والكومبليمون دوبجي ديريكت ديره هو الاول. اسكو سي كلير؟ اما الفعل تاعك هنايا راح نهودو كيما راه، الفعل تاعي توجور راح نصرفو مع لوكسيليير اتر. اذا في لا فورم باسيف توجور لو فيرب يكون كونجوغي افيك لوكسيليير اتر. نمروا لملاحظه اخرى. دونك لا فورم باسيف يصبح الاول هذاك يسمى سوجي باسيف والتالي نسموه كومبليمون داجون. داكور. قبل الكومبليمون داجون كاين حاجه نسموها لو باغ، هذه باغ لازم نديروها. فيما يخص الفعل تاعي قلنا دائما في لا فورم باسيف لازم نصرفوا مع لوكسيليير اتر. هذا لوكسيليير اتر السؤال اللي طرحتوه عليا بزاف، مادام كيفاش نعرف الزمن تاع لوكسيليير اتر، كيفاش ندير لوكسيليير اتر ونصرفو؟ اذا تبعوا معايا، هذا لو فيرب اتر يكون كونجوغي en même temps que le verbe de la phrase active ولا bien la forme active. لاحظوا معي مثلا الفعل تاعك هنا اذا كان مثلا الفعل تاعك هنا في لا فورم اكتيف مصرف في البريزون دو لانديكاتيف، هنا لوكسيليير اتر تصرفوا في لا فورم باردون في البريزون دو لانديكاتيف. الا كان الفيرب هنا مصرف في لامبارفي، هنا اكيد لوكسيليير اتر نصرفوا في لامبارفي. اذا كان الفعل تاعي هنا في الباسي كومبوزي، هنا اوتوماتيكمون راح نصرف لوكسيليير اتر في الباسي كومبوزي. الوغ هنا راح نمد لكم مثال اعزائي التلاميذ باش توضحوا اكثر. راح نعطيكم جمله عاديه، لي سيكوريست اون ايفاكويي لي بليسي. مثلا نعطيكم هذه الجمله، لاحظوا معايا عطاوكم هذه الجمله، قال لكم هذه الجمله في لافوا اكتيف حولوها لافوا باسيف. دونك الجمله تاعك قبل ما تحولها لازم تقسمها اعزائي التلاميذ، قسموها. عندك سوجي، عندك لو فيرب وعندك لو كومبليمون دوبجي ديريكت. دونك لي سيكوريست هما سوجي، اون ايفاكوي معناتها المنقذين انقذوا الجرحى.
داكوغ. دونك عندنا لي سيكوريست بمعنى عندنا لو سوجي اون ايفاكوي هادي كومبلي لو فيرب، لي بليسي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت صح. الوغ دوكا كش راح نديرو، راح نحولوها لا فورم باسيف. شنو قلت لكم نديرو؟ قلت لكم لو سوجي هذا لو سوجي رجعوه هو التالي، والكومبليمون دوبجي ديريكت ديروه هو الاول. سي بون تري بيان، هذيك خطوه اولى. الحاجه لازم اللي ديروها بما انه صاي درتو هاد الخطوتين، ديروا باغ هنايا قبل هذا داكوغ، ديروا باغ داكوغ. شي يبقى لك فقط، يبقى لك الفيرب. عندك ايفاكوي نحطه كيما راه، ديروا له بغي البارتيسيب باسي داكوغ، كيما راه درت له البارتيسيب باسي داكوغ. حطيت الفيرب تاعي. دونك نشوف دروك خاصني قلنا نصرفو مع لوكسيليير اتر. هذا لوكسيليير اتر انا مانيش عارفه الزمن تاعو، دونك نشوف الفعل تاعي. هنايا الفيرب اون ايفاكوي راه مصرف فاش في لو باسي كومبوزي. دونك اون ايفاكوي راه مصرف في الباسي كومبوزي، دونك اوتوماتيكمون راح نصرف اتر في الباسي كومبوزي. و اتر في الباسي كومبوزي واش نقول؟ هو اون ايتي. اولا باش نصرف اتر في الباسي كومبوزي لازم نكون نعرف البارتيسيب باسي تاع الفيرب اتر. اذا اول حاجه نحط البارتيسيب باسي تاع الفيرب اتر هو ايتي. ثانيا ايتي يتصرف مع من؟ مع اتر ولا افوار؟ يتصرف مع افوار. اسكو سي كلار؟ دونك هنا علاش درت اون بالذات؟ باسكو عندنا لي بليسي، لي بليسي سي il avec اس، وبالتالي تصبح لي بليسي ont été évacués par les secouristes. اعزائي التلاميذ هذا فيما يخص يعني لا فورم باسيف. نمر الان الى لا كونجيغيزيون باسيف وكيفاش نصرف الفعل نتاعي في لا فورم باسيف. اعزائي التلاميذ هنا لاحظوا معايا جيدا، راح نفهمكم في لا فوا اكتيف يعني الفعل تاعك كيفاش نصرفوه. عندي مثلا في الجمله الاولى، دونك عندي لي جوندارم اريت لي مالفيتور. هنا الجمله تاعي راهي في لا فورم اكتيف عاديه، او بيان لا فوا اكتيف، راه عندي سوجي وراه عندي الفيرب وراه عندي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. اول خطوه قلت لكم نديروها باش نحول على فورم باسيف هي سكو السي او دي هو اللي يجي الاول والسوجي يجي التالي. دونك لي مالفيتور هي اللي تجي الاولى، هاني درتها لي مالفيتور. لي جوندارم تجي تاليه، راني درت لي جوندارم تجي تاليه. قبلها رايح نحط باغ، راني حطيت الباغ. بقات لنا فقط؟ بقات لنا في الفيرب. لاحظوا معايا اعزائي التلاميذ هنا لو فيرب تاعي اريت هنايا راه مصرف في البريزون دو لانديكاتيف، وي او نو؟ تري بيان، راكمه بالاو ان تي. هذا سي كال فيرب؟ سي ان فيرب دو بروميير جروب. تري بيان، الوغ اريتي هنايا راح ندير له بارتيسيباسي تاعو، راكم تشوفوا راني دايره اي اريتي. اسكو سي كلير؟ تري بيان. قلت لكم بلي هنايا الفعل لازم تصرفوا مع لوكسيليير اتر. هنا لوكسيليير اتر انا كيفاش نعرف الزمن تاعو؟ قلت لكم شوفوا لو الزمن اللي هنايا، بما انه هذا الفعل راه في البريزون دو لانديكاتيف، رانا نشوفوا تيرمينيزون راهي او ان تي، اذا اوتوماتيكمون هنا لوكسيليير اتر راهي تصرفوا في البريزون دو لانديكاتيف. علاش درت سون بالذات؟ احنا نعرفوا بلي اتر في البريزون دو لانديكاتيف هي جو سوي، tu es, il ou elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. دونك اوتوماتيكمون علاش درت سون؟ باسكو لي مالفيتور راهم بزاف، دونك اوتوماتيكمون سنقولوا لي مالفيتور سون اريتي بار لي جوندارم. اسكو سي كلير؟ نمروا مثال اخر. مثلا انتم عطاوكم هنايا نفس الجمله لكن الفعل مصرف في الفيتور. دونك عندي لي جوندارم اريتورون لي مالفيتور. دونك قلت لكم اول حاجه لي جوندارم تجي التاليه، ولي مالفيتور سي او دي يجي الاولى. صاي درناها قبل لي جوندارم حطينا باغ. تري بيان، بقات لنا فقط في الفعل. اول حاجه قلت لكم ديروها، حطوا البارتيسيباسي تاع الفعل تاعكم. اريتي بارتيسيباسي تاعو هو ها ولا اريتي. اسكو سي كلير؟ تري بيان. هنا فقط ملاحظه في المثال الاول، هنا بما انه درت البارتيسيباسي درت لوكسيليير اكسيتيرا، بقات لي هذيك الاس الاو تاع الفيمينا ولا الاس تاع البلوريال لازم نديرها. دونك بما انه عندي لي مالفيتور بزاف لازم ندير الاس تاع البلوريال صح. هذه نسموها لاكور تاع البارتيسيباسي. نرجع لهنايا، قلت لكم بلي سي بون، حطينا لي مالفيتور هي الاولى، حطينا لي جوندارم هي التاليه، درنا باغ. دونك بقات لنا في الفيرب. قلت لكم توجور الفيرب تاعي نحط له بارتيسيباسي تاعو هو هنايا مع الاي. تري بيان. دونك بقات لي دروك في لوكسيليير. لوكسيليير اتر هذا فاش نصرفو؟ بما انه الفعل تاعي راه مصرف في الفيتور سامبل، دونك اوتوماتيكمون اتر راح نصرفو في الفيتور سامبل. و اتر في الفيتور سامبل هي نقولوا جو سوري، tu seras, elle ou elle sera, nous serons, vous serez, il avec s, elle avec s seront. علاش اختاريت seront هنايا بالذات؟ باسكو عندي لي مالفيتور راهم بزاف. اما فيما يخص لي باسي كومبوزي، هنا عندي لي جوندارم اون اريتي لي مالفيتور. لي جوندارم اون اريتي لي مالفيتور. واش معناتها هذا الكلام؟ دونك هنا عندي لي جوندارم راه في السوجي، اون اريتي سي لو فيرب، لي مالفيتور سي لو سي او دي. اول خطوه نديروها سي او دي هو الاول ولي جوندارم هي تجي التاليه. اسكو سي كلير؟ هذه متفقين عليها متفاهمين عليها. دونك حذاري اذا مثلا كان عندكم هنايا سوجي اون، هنا ما تقولوش باغ اون، ما ديروا والو، هنا تحبس عند الفعل. فهمتوني شاني نهضر؟ داكوغ. دونك هنا يبقى لنا في الفعل. دونك هنا اون اريتي، اول حاجه ديروها تحطوا البارتيسيباسي كيما راح نحطوا اريتي. دونك زوجه، بما انه الفعل تاعي راه مصرف في الباسي كومبوزي، اوتوماتيكمون لوكسيليير اتر راح نصرفو في الباسي كومبوزي. داكوغ.
دونك هنايا راح نشوفوا هنايا بارتيسيب باسي نقولوا ايتي. اول حاجه بارتيسيب باسي تاع لوكسيليير اتر هو ايتي. ايتي يتصرف مع اتر ولا افوار؟ اكيد يتصرف مع افوار. دوك علاش درنا اون بالذات؟ باسكو عندنا لي مالفيتور راهم بزاف، وبالتالي الجمله تاعي تصبح لي مالفيتور اون تيتي اريتي بار لي جوندارم. اسكو سي كلير؟ دونك اعزائي التلاميذ هذا فيما يخص لاكور دو بارتيسيب باسي. فقط بغيت نبين لكم، دخلت درسين في درس واحد كيفاش نعرف الفعل تاعي كيفاش راني مصرفاتو، يعني لوكسيليير وين تنصرفو. اذا كان مثلا هنايا مثلا الفيرب تاعي في البريزون، اذا لوكسيليير يكون في البريزون. اذا كان مثلا لو فيرب تاعي في الفيتور، اذا لوكسيليير راح يكون في الفيتور. اذا كان لو فيرب تاعي في الباسي كومبوزي، اذا لوكسيليير راح يكون في لو باسي كومبوزي. اسكو سي كلير؟ نمروا الان، راح نعطيكم القائمه تاع لوكسيليير اتر كي كنصرفو في البريزون، في الفيتور، في l'imparfait وكذلك في الباسي كومبوزي. Alors, لدينا هنا être au présent واش نقولوا؟ je suis, tu es, il, elle est, nous sommes, vous êtes, il avec s, elle avec s sont. Être au futur simple واش نقولوا؟ je serai, tu seras, il, elle sera, nous serons, vous serez, il avec s, elle avec s seront. فيما يخص l'imparfait واش عندي؟ être, j'étais, tu étais, il, elle était, nous étions, vous étiez, il avec s, elle avec s était. اما فيما يخص être au passé composé واش نقولوا؟ j'ai été. هنا توجور قلنا نصرفوا مع avoir ونديروا البارتيسيب باسي تاع été. داكور؟ تاع être هو été. دونك نقولوا j'ai été, tu as été, il, elle a été, nous avons été, vous avez été, il avec s, elle avec s ont été. أعزائي التلاميذ هذا فيما يخص السنة أو المراجعة للسنة الثالثة متوسط. بيان سور إذا عندكم أي اقتراحات أو تساؤلات أو حاجة ما كنتش فاهمينها اكتبوها لي في لي كومونتير. جو في essayer de lire les commentaires. Je vais remercier vraiment كامل المشاركين ولي زابوني. Je veux vous remercier franchement. Je vous aime très fort. À la prochaine vidéo. Ciao ciao.